بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. حياكم الله متابعي الأفاضل في حلقة اليوم. في حلقة اليوم إن شاء الله كما وعدتكم سأشارك معكم أفضل مواقع لتحميل الموسيقى للمونتاج بدون حقوق الطبع والملكية. يمكن أن تقوم بتحميل هذه الموسيقى وإعادة استعمالها إن كنت تدير قناة على اليوتيوب أو مواقع على الفيسبوك أو الانستغرام من ذلك، وتجد صعوبة في إيجاد موسيقى بدون حقوق الملكية والمشترك. فإن شاء الله سأشارك معكم أفضل مواقع لتحميل الموسيقى، فيها موسيقى وفيها رنات وفيها أصوات مثلا للحيوانات، وهناك أصوات مثلا للطبيعة وإلى غير ذلك. يمكن أن تقوم بإضافتها وتزيينها فيديوهاتك لكي تقوم بنشرها على قناتك على اليوتيوب أو على صفحتك مثلا على الانستغرام أو الفيسبوك غير ذلك من مواقع التواصل الاجتماعي. فإن شاء الله ستجد روابط هذه المواقع أسفل الفيديو. كل ما عليك هو تشجيعنا والنقر على زر لايك والاشتراك في القناة إن كنت أول مرة تشاهد قناة المحترف آيس، فمرحبا بك في عالم التقنية. ابقوا معنا بعد هذا الفاصل وانتقل إلى الديسكتوب. عدنا إليكم مجددا متابعي الأفاضل في هذه الحلقة. فموضوعنا كما وعدتكم هو موضوع يتمركز حول أربع تطبيقات أو أربع مواقع تشتمل على موسيقى للمونتاج بدون حقوق الملكية. فمثلا إذا كنت تملك قناة على اليوتيوب أو تحتاج إلى بعض المؤثرات الصوتية لكي تستخدمها في فيديوهاتك، فأنت تعلم جيدا أن المقاطع التي يجب أن تقوم باستخدامها يجب أن تكون بدون حقوق الملكية، أو بمعنى آخر لا يجب أن تكون هذه المؤثرات ملك لشخص آخر أو لشركة معينة لكي تستخدمها أنت، لأنك إذا فعلت ذلك سوف تحدث لك الكثير من المشاكل. أول مشكل سيواجهك هو عدم تحقيق الربح، والمشكل الثاني يمكن أن يبلغ ذلك الشخص بك، فبالتالي سيؤدي ذلك إلى إيقاف لك الأرباح أو إغلاق قناتك. لذلك أتيت إليكم في هذا الفيديو سأقدمكم بعض المواقع من خلال يمكنكم الحصول على مؤثرات صوتية متعددة ومجانية وبدون حقوق ملكية لكي تستطيع استخدامها في جميع أعمالك التجارية بكل حرية وبدون خوف. فالموقع الأول الذي سأشاركه معكم هذا هو الموقع فري سيفكس. هذا هو الموقع، يوجد فيه العديد من المقاطع أو العديد من الأصوات كما تشاهدون هناك. لاحظ معي أصوات الحيوانات توجد 278 صوت، وهناك أيضا بعض الأصوات التي يمكن أن تقوم بتنزيلها. فمثلا سأقوم مثلا بالنقر هنا لنرى هذه الأصوات. ننتظر قليلا. جميع المواقع التي أقدمها لكم فهي صحيحة 100% وأنا أستعملها شخصيا، أقوم بالمونتاج من خلال هذه الأصوات التي أقدمها لكم. يمكن من خلال ذلك أن تقوم بتحميل هذه الأصوات. ننتظر قليلا. لاحظ معي AUX أصوات. هناك الأصوات للحيوانات. سنختار أيضا بعض الأصوات مثلا للطبيعة أو ما ذلك، مثلا لموسيقى الأطفال. ننتظر قليلا. إلى أن تشتغل معنا هذه الموسيقى ننتظر بعض الوقت. فهذا الموقع يشتمل على الكثير من أنواع الموسيقى وأنواع الصوتيات التي يمكن أن تقوم بإضافتها إلى مشروعك. فهو العديد كما تشاهدون، العديد من الأصوات والعديد من الموسيقى يمكن أن تقوم بإضافتها. الآن ننتقل إلى الموقع الثاني. هذا هو الموقع الثاني الذي هو اسمه فري ساوند. يمكن أن تقوم باختيار الموسيقى من هنا. فمثلا سأقوم بالضغط هنا على هذه الأصوات. مثلا هذا الموقع يحتوي على أنواع الموسيقى خصوصا في مجال المعلوماتية أو في مجال التقني. هناك أصوات
للمقالة لأصوات يعني في المجال التكنولوجي مثلا. لاحظ معايا عدة أصوات، أصوات السيارات، نعم. فهو موقع رائع يمكن أن تقوم بتحميل منه العديد من يعني الأصوات الموسيقية التي يمكن أن تقوم باستعمالها يعني بدون خوف أو بدون مشاكل. ننتقل الآن إلى الموقع الثالث الذي هو هذا الموقع أوديو ميكرو. يمكن أن تقوم بالبحث هنا على الموسيقى التي تريد أن تقوم مثلا باستعمالها، مثلا application sound مثلا. سنقوم بالضغط عليه ثم نختار الموسيقى التي نحب مثلا. ننتظر قليلا فهي أصوات يعني للمطر، وهناك أصوات مثلا للطبيعة إلى غير ذلك. وهنا يوجد في الأعلى يعني شريط للبحث. يمكن أن تقوم بالبحث يعني على يعني نوع الموسيقى التي تريد أن تقوم بتحميلها أو تنزيلها. هناك موسيقى مثلا طويلة، مثلا موسيقى إلى غير ذلك. فهذه القائمة تشتمل على العديد من يعني التصنيفات. يمكن وبالإضافة إلى يمكن أن تقوم بالبحث هنا في شريط البحث وتقوم بالتالي بتحميل هذه الموسيقى. ننتقل الآن إلى الموقع الرابع. الموقع الرابع أيضا يشتمل على العديد من الموسيقى الذي هو اسمه Zapsplat للموسيقى. هناك يحتوي على شريط البحث لتقوم بتحميل يعني الموسيقى. لكن هذا الموقع أولا يطلب منك أن تقوم بالدخول عبر حساب الجيميل. لاحظ معي أنا لم يسبق لي أن قمت بربط يعني حسابي هنا، لقد أتيت الموقع للشرح فقط. هناك مؤثرات صوتية أيضا يعني يمكن أن تقوم بإضافة مثلا موسيقى. مثلا سنختار مثلا هذه الموسيقى مثلا الدوغز. فيه موسيقى يعني يحتوي على موسيقى مثلا للحيوانات يعني والعصافير يعني والكتاكيت إلى غير ذلك من أنواع الموسيقى. مثلا أكسون سنقوم بالنقر عليه. مؤثرات للموسيقى جميلة جدا جدا. يمكن أن تقوموا بتحميلها وتجربتها من خلال هذه 4 المواقع التي أقدم لكم اليوم. فروابط كل هذه يعني روابط كل هذه المواقع ستجدونها على مدونتي. سأضع لكم رابط يعني تحميل هذه الموسيقى. بعد مباشرة تقوم بالدخول إلى يعني الرابط ستفتح معك هذه الصفحة في مدونتي الشخصية، مدونة المحترف آيس. بعد ذلك ستتوجه إلى هذه المواقع. موقع مثلا هذا هو الموقع الأول، ستقوم بالضغط على موقع ثم تختار الموقع الثاني موقع أوديو ميكرو. هناك عدة مواقع يعني وتقوم بقراءة هذه المقال لكي تعرف كيف تستخدم هذه يعني المواقع. إلى هنا وصلت إلى نهاية حلقة اليوم. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذه المواقع التي شاركت معكم، ولا تبخلوا علي بتعليقاتكم لأداء ماذا استفدتم من هذه المواقع. هل أستمر في وضع مثل هذه الحلقات أم لا؟ استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائع إلى فيديو قادم بإذن الله. إلى أن ألقاكم في فيديو قادم بإذن الله.